بتبدأ الأحداث بالشابة الطموحة سميرة واللي يدوب خلصت تعليمها الجامعي في سراييفو عاصمة البوسنة، وبدأت تودع أهلها فرد فرد علشان تسافر لقرية بعيدة تبدأ فيها حياتها العملية في التدريس. وبتوصل سميرة القرية دي فعلا، وبتقابل الولاد الصغيرين واللي شكلهم ياما طفشوا مدرسين قبل كده. لكن بعد شوية بتكتشف إن المشكلة مش في الولاد دول خالص، لأنها بتعرف إن المدينة القريبة منهم بتتعرض لهجوم حربي مخيف. وبتحاول سميرة تكلم أسرتها تطمن عليهم، لكن محدش بيرد، فبتقرر ترجع بالزمن شوية وتتعامل بالجوابات. في الوقت ده بتلاحظ إن شوية من سكان القرية بيطفشوا منها. تاني يوم بتصحى سميرة على صوت صريخ، وبتبص من الشباك بتلاقي ناس مسلحة مسيطرين على المكان، والناس نفسهم حالهم يصعب على الكافر وماشيين يكلموا نفسهم. وبتحاول سميرة تخبي حاجتها المهمة في أسرع وقت، لكنها فجأة بتلاقي جندي مسلح داخل عليها البيت، وبتحاول تكون كويسة معاه وبتقدم له السخن والساقع. لكن طبعا ده مش بيفرق معاه في حاجة، وبيقول لها تلم حاجتها وتمشي مع بقية الناس. وفعلا هي وبقية السكان بيتجمعوا في كنيسة فاضية قبل ما يجيلهم قائد الجنود ويأمر الرجالة بأنهم ينفصلوا عن الستات. ورغم إن الأمهات بتمسك في عيالها، لكنهم بيستسلموا لأوامر القائد في الآخر. والصدمة الأكبر إن الرجالة لما بيتاخدوا في الشارع بينضرب عليهم نار وبيموتوا في لحظتها. أما سميرة وبقية الستات فبيتاخدوا في أتوبيسات لمناطق بعيدة. وساعتها بتشوف سميرة الجنود وهم بيحرقوا بيوت القرية، وكأنهم بيمحوا أي دليل على اللي عملوه في المكان. فين وفين لما بيتاخدوا لمكان واسع كده بيباتوا فيه، فكل واحدة بتنام على الأرض علشان ترتاح شوية بعد البهدلة اللي شافوها. وتاني يوم بيلاقوا الجنود بيصحوهم وبيخرجوهم بره في الطل، وطبعا بيطيعوا أوامر الجنود المسلحين واللي شكلها هربانة منهم، ممكن يخلصوا على أي حد فيهم لو اعترض. ورغم إن الأكل بيكون قليل، لكن سميرة أم قلب طيب بتسيب جزء من أكلها لأي طفل جعان. ولما بتلاحظ إن في واحدة من الستات حالتها صعبة ومش دريانة بنفسها، بتطلب من أي واحدة بتفهم في التمريض إنها تساعدها. لكن واحدة من الستات بتشتغل ممرضة بتقول لسميرة تسيب الست في حالها، لأن وضعها وهي مش دريانة بحاجة أحسن بكتير من وضعها لو حست باللي هما فيه. ومع الوقت بتبدأ الستات تتعود على الوضع الصعب اللي في المعسكر، وكل اللي بيقدروا عليه إنهم يخلوا الأطفال تحت عينيهم دايما. وبالليل بتوصل عربيات جديدة محملة بجنود تانيين، وأول حاجة بيعملوها بيدخلوا المعسكر يفحصوا السجينات اللي فيه. وتاني يوم بتلاحظ سميرة الجنود وهم بينقوا شوية بنات علشان ياخدوهم ناحية بيت قريب منهم. طبعا بتقلق من اللي بتشوفه، فبتحاول تبعد عن الجنود وتكون قريبة من الست الممرضة، واللي بتقول لها إن الأكل قرب يخلص، فأكيد مش هينفع يفضلوا هنا للأبد. بعدها بيومين بيرجعوا الجنود للمعسكر، وواحد منهم بينادي سميرة، ورغم إنها بتحاول تعمل نفسها ما خدتش بالها، إلا إنها بتضطر تقوم معاه وتروح البيت إياه. وساعتها بتلاقي نفسها قصاد 3 رجالة شاربين بيطلبوا منها تقلع هدومها من غير دوشة. ولما بيلاقوها بطيئة، واحد منهم بيقطع هدومها، ويبدأ كل واحد منهم يتعدى عليها بمنتهى العنف. وسط كل اللي بيحصل ده بتحاول سميرة تشتت انتباهها من اللي بيحصل فيها، وبتركز مع حشرة واقفة على الحيطة. المشكلة إنهم مش بيكتفوا باللي عملوه، لأ كمان بيعذبوا فيها بطريقة وحشية، لدرجة إنها في لحظة بتحس إنها منفصلة عن نفسها وإنها شايفة روحها وهي بتتعذب، وبتقدم لها كمان إيد المساعدة. وبتفوق سميرة من كل الخيالات دي بضربة قوية من الجنود، وبعد فترة بتصحى بتلاقي نفسها في مكان تاني وسط ستات وبنات من اللي برضو الجنود عملوا معاهم كده. وطول ما هي في المكان ده بتكون سامعة صوت صريخ بنات تانيين بيحصل فيهم زي ما حصل معاها بالظبط. وبيبان إن الستات الكبيرة هم اللي بيعملوا الشغل المنزلي، أما البنات الشابات فبيكونوا ملك الجنود علشان يستمتعوا بيهم وبس. وبتلاحظ سميرة إن وسط البنات في طفلة صغيرة، فبتهتم بيها بشكل خاص وبتحاول دايما تطمنها، لحد ما بيجي واحد من الجنود بياخد سميرة لمكان تاني. والمرة دي بتلاقي نفسها قدام جندي صغير شوية ومش عارف لسه يعمل أي حاجة معاها، رغم إنها توقعت إنه هيتعامل معاها بعنف شديد، إلا إنها بتتفاجئ إنه طلع أغلب واحد في الليلة دي كلها، وإنه بيكتفي بإنه بيحضنها وينام جنبها من غير ما يعمل أي حاجة. تاني يوم بيجي جندي ياخد الطفلة الصغيرة وبيقول إنها طلعت أخت صديق له فهيروحها بيتها، لكن للأسف طلع بيلعب بعقل الطفلة. ولما رجعت تاني يوم بتكون حالتها صعبة ومليانة جروح، وبتحاول سميرة والممرضة يراعوا البنت ويعالجوها، لكن للأسف حالتها بتسوء يوم عن التاني، لحد ما بيصحوا في يوم بيلاقوها ماتت. والجنود طبعا بياخدوا جثتها يدفنوها وكأن مفيش حاجة حصلت. وبتحس سميرة بالإحباط،
وإنهم أكيد نهايتهم الموت في المعسكر ده، فبتقرر إنها على الأقل تعيش الباقي من عمرها وهي راضية عن شكلها، وبتبدأ تحط ميك اب وتهتم بنفسها رغم اكتئابها، ورغم إن زمايلها بيحذروها من إن كده الجنود هيعملوا معاها أكتر من ما بيعملوا، إلا إنها مش بتهتم بكلامهم. وفي يوم بتتاخد سميرة لمكتب قائد مهم، وبيبان إنه مش بس معجب بشكلها، ده عايز يتعرف عليها أكتر كمان، وهو بيتعامل معاها كويس لأنه عارف إنها هنا بالغلط وإنها أصلا مش من سكان القرية دي. ولما بتلاحظ سميرة صورة عائلية له بتبدأ تتقص عن أسرته، لكنه مش بيتجاوب معاها قوي، وبعدها بتتشيك وبتلبس فستان أحمر كأنها خارجة في قعدة تعارف مع شاب معجب بيها، وده علشان تقابل نفس القائد الشاب إياه، رغم قلق بقية الستات اللي حاسين إن العلاقة دي نهايتها مأساوية لسميرة. وفعلا بتتاخد سميرة لبيت القائد، واللي بيقدم لها أكل وشرب وبيتعامل معاها بشكل كويس، لكن رغم كده بتكون قلقانة من أي رد فعل مفاجئ منه، علشان كده بتخاف فجأة وبتدخل الحمام وبتقفل على نفسها، لكنها بترجع له تاني وبيقضوا وقت لطيف سوا. ولما بتحاول تعرف منه أي معلومات عن المكان ده بيفضل رافض إنه يتكلم معاها عن أي أسرار، وبعد ما بتقضي الليلة معاه بترجع تاني لمكانها، وبتبدأ تجيلها أفكار بالهروب، خاصة إن في منطقة مش بتشوف فيها جنود بيكونوا واقفين، ولكن أول ما بتلمح واحد منهم بترجع عن الفكرة دي. وتاني يوم بتروح تاني للقائد، واللي بيتعاطف معاها أكتر فبيخليها تستخدم البانيو علشان تدلع نفسها شوية. ولما بتخرج من الحمام بيكون ألطف معاها، لدرجة إنه بيحكي لها كمان عن ابنه، وبتستغل الحالة الرومانسية اللي هو فيها وبتسرق منه شوية مسكنات تديها للسجينات. ومع الوقت بتحس سميرة إنه وقع في حبها فعلا، لكن رغم كده كل السجينات بيحسوا إن لو جات لهم الفرصة لازم يقتلوا أي جندي يقع تحت إيديهم لو الفرصة دي جت. وتاني يوم بتصحى سميرة على صوت ضرب نار، وبالليل بتروح للقائد، وساعتها بتشوف جثث جنود ماتوا في ضرب النار. وفي الوقت اللي كانت مع القائد في أوضته بتجيله مهمة لازم يخرج علشانها، ومن كتر ثقته فيها بيسيبها في الأوضة وبيروح هو، وبتحاول هي تستغل الفرصة وتتصل بأهلها لكنها بتفشل. وفجأة بتسمع صوت طلق نار، ولما بتبص من الشباك بتلاقي القائد قتل حد من المساجين، وساعتها بيرجع الأوضة وبيحاول يفكرها بوضعها، لكن رغم كده مش بيستخدم العنف معاها. ومع مرور الوقت عدد السجينات بيقل لدرجة إن الإعدام بالرصاص بقى شيء معتاد في المعسكر. وفي يوم ست كبيرة بتطلب من سميرة تساعد واحدة ست لأنها حاولت تموت نفسها بالحبوب بعد ما بنتها ماتت. وتاني يوم بيتفاجئوا كلهم بالجنود بيركبوهم الأتوبيسات علشان يتحركوا من هنا. سميرة كان عندها أمل تتحرك معاهم يمكن يحصل أي جديد، لكن للأسف بيطلع أن القائد عايزها تفضل علشان يقول لها حاجة، وهنا بيفاجئها بأن الحرب انتهت وإنها دلوقتي حرة تمشي زي ما هي عايزة. وفعلا القائد بيودعها وكمان بيديها فلوس مع حاجتها، وهي في الطريق بتلاحظ ازاي المدينة متدمرة خالص، وفي السكة الأتوبيس بيقف بالركاب علشان ينزلوا لأن المفروض يكملوا الطريق مشي علشان يعدوا النهر، وبيفضلوا ماشيين كلهم مع بعض لحد ما بيعدوا حدود معينة وبيوصلوا مدينتهم الأصلية. وهنا بس بيصدقوا إنهم فعلا خدوا حريتهم من تاني. بعد فترة بسيطة بتعرف سميرة من الطبيب إنها حامل، وواضح إن ده هيكون طفلها من القائد، فبتقرر سميرة إنها تنزل الطفل، لكن الدكتور بيقول لها إن ده فيه خطورة كبيرة على حياتها. وبترجع سميرة لبيتها أخيرا، وأبوها وأمها بيفرحوا لما بيكتشفوا إنها لسه عايشة، لكن رغم كده بيكونوا متضايقين لأنها حامل من واحد من الأعداء. وأخيرا بتخلف سميرة ولد، وبتقرر إنها تسيبه لأي ملجأ، لكن وهي بتعمل كده بتبص لصورتها وهي طفلة مع أسرتها، وبعدين بترجع في قرارها وبتقتنع إنها تربيه رغم إنه يمكن يكون هيفكرها بأصعب أيام حياتها. وبيخلص الفيلم على كده.